بالنسبة للمثلي ادم بن شقرون، الحقيقة اللي ما تيعرفوهاش الناس، من بعد ما تسرب ليه داك الفيديو، هو تيقول تسرب، هو فعلا تسرب، ولكن ماشي بديك الطريقة اللي كان تيقول. هو قال بلي ان شي واحد اخترق ليه التليفون ديالو وهز داك الفيديو الوحيد اللي عنده ونشره للناس، ولكن ماشي هذه هي الحقيقة. الحقيقة هو ان هاد المثلي ادم بن شقرون باش مشى للخليج مشى على نيه وحده، هو انه ياخذ الحرية ديالو بعيد على الام ديالو اللي غتراقبو في البيت ديالو. فهو بغى يكون بوحدو وبغى يكون وسط ناس كيعجبهم داك الهيس ديال المثليين. كاين اللي كيتزوج به بدون وراق ويحطو في الدار ويصرف عليه ويعطيه الفلوس، هادشي علاش كيقلب هو يدير الفلوس من المثلية، يعني بغى قصيبتو يدير بها الفلوس. فهو شنو دار؟ ولا سيدي دخل لواحد الموقع، هذاك الموقع معروف عند البنات بزاف، كيدخلوا ليه كيتعراو وكيصوروا فيديوهات قصار وكيبيعوهم، اللي بغى يتفرج كيخلص ويدخل يتفرج. فهو دار نفس الشيء، كيدير فيديوهات اباحية وكيحطهم في واحد الموقع، واللي بغى يدخل يتفرج داير هو الفيديو 2500 درهم مغربية. فهو داك الفيديو دارو كامل، يعني الفيديو طويل، الناس شافوا غير واحد الجزء من داك الفيديو، اما الفيديو كان طويل وفيه ممارسة، يعني فيه كل شيء، كتشوفوا كل شيء، لا الشخص الاخر اللي كيمارس عليه حتى هو عريان، وهو كان حتى هو عريان كليا. هذاك المقطع اللي شفتو هذاك غير بداية الفيديو قبل ما يحيد له حوايجو كاملين. فهو كيدير مقاطع من هذا النوع وكيحطهم في واحد الموقع اباحي، ولا بغيتي تتفرج كتدخل داك الموقع وكتخلص باش تتفرج في المقاطع. وكاين الناس مرض نفسيين كيدخلوا كيخلصوا باش يتفرجوا. واحد من دوك المرضى النفسيين دخل تفرج وتيليشارجا هذاك الفيديو، تيليشارجا وما نشروش كامل، نشر منه واحد المقطع وبقى كيهددوا به، بقى كيهددوا به، يعني غتعطيني الفلوس ولا نشر المقطع كامل، والمقطع كامل ما غاديش تنشر في مواقع التواصل الاجتماعي بحال فيسبوك ولا انستغرام ولا شي حاجة، ما غاديش يشوفوه الناس. الموقع الفيديو تنشر، ولكن تنشر على تطبيقات اللي ممكن تتفرج فيهم بحال التليجرام، بحال الفيديو كيتنشر في الواتساب كيشوفوه الناس، ما تحطش في مواقع التواصل الاجتماعي لانه غادي تمسح. فكاين نفس الفيديو في موقع اكس، وهذا الشخص اللي هز ليه الفيديو ونشرو دخل شاف فيديوهات اخرين، لان هذا من شكرا ما عندوش غير فيديو واحد في هذاك الموقع الازرق اللي كيبيع فيه هو الفيديوهات، ماشي كيبيعهم انك تحملهم وتهزهم، ولكن كيعطيك واحد الرخصة انك تدخل تتفرج، كتخلص وكتدخل تتفرج. فهو عنده ما يقارب او اكثر من 50 فيديو اللي دار، 50 فيديو اللي حاط في ذاك الموقع الازرق، والناس كتدخل كتفرج وكتخلصوا، وجمع من ذاك الموقع جمع منه الفلوس، هو باش كيعيش وباش كيخرج وباش كيدير. مثلا مع شي واحد كيجي كيمارس عليه وكيتفق معاه على انهم غيصوروا، والاخر ما تيبانش وجهه، كيبان غير هذا من شقرون، تيبان الاخر كيمارس عليه والفيديو كيتنشر. اولا هو بوحدو كيدير فيديوهات تياخذ قضيب اصطناعي وكيمارس على راسو بقضيب اصطناعي وكيسجل فيديو كيخلي الناس تدخل تتفرج. هذه هي الحقيقة ديالو هو، ما كاين حتى شي واحد دخل ليه اخترق ليه التليفون او لا عنده غير فيديو واحد، لان هذا هو الخدمة ديالو داخل داك الموقع. بحال بزاف ديال البنات معروفين، بزاف ديال البنات معروفين مشهورين في انستغرام، كاع ديك اللي كتشوفها في انستغرام دخل الموقع ديالها، اي وحده كتشوف في انستغرام كتشطح نصف عريانه، دخل الحساب ديالها في انستغرام كتلقى الفوق واحد ال lien كتكليكي عليه كيدوزك direct لهذا الموقع اللي كنهضر عليه. اي بنت، اختار اي بنت.